السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هقدم لكم شرح كيفية إرسال رسالة صوتية على برنامج الماسنجر. بنفتح برنامج الماسنجر وبعدين بنجيب الإيميل اللي احنا عايزين نبعت له رسالة صوتية بالضغط عليه، وبعد كده بنضغط على العلامة ديت اللي في أقصى الشمال دي، نختار منها تسجيل صوت. هيظهر لنا الدايرة الحمراء ديت، بنضغط عليها باستمرار أثناء التحدث وإرسال الرسالة الصوتية. يعني بنفضل ضاغطين عليها واحنا بنتكلم لحد ما نخلص الرسالة الصوتية اللي احنا عايزين نبعتها، وبعد كده بنشيل الضغط من على الكلمة دي. هيبدأ في التسجيل، وبعد كده هيتم إرسال الرسالة على طول اوتوماتيك إلى المستقبل اللي احنا عايزين نبعت له الرسالة الصوتية. للاشتراك في القناة يرجى الضغط على الصورة أسفل الفيديو.